مرحبا، هلا، شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ زين الحمد لله. شلون صحتك؟ زينة. شفت متابعتني لو لا؟ اي. صدق تعرفيني؟ اي عرفت. فاطمة قيدار. فاطمة قيدار. يا بعد عمري، شلونك؟ الحمد لله. ايش قد عمرك؟ ايش قد عمرها؟ 11؟ 16. شلونك انت، شنو اخبارك؟ الحمد لله زينة. منو هنا وياك بالعائلة؟ بابا واختي. بابا واختك؟ اي. هم اختك هاي اللي هسه سالتيها؟ اي هي هاي. قالت ان عمرك 16، انت اكبر لو هي اكبر؟ هي اكبر. هي كبيرة؟ اي. زين انت تحبيها لو لا؟ اي احبها وايد. تتعاركين وياها لو لا؟ لا. شوية. لا ابد. ابد ما تتعاركين وياها؟ ابد. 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 زين تتسخر لها شلون تجيبي لها ماي لو هي تجيب لك ماي؟ انا اجيبها ماي. انت هي تسخرك؟ ايه. وانت ما تسخريها؟ ما تقولي لها قومي جيبي لي ماي ما ابي احد؟ لا. ها والله. انت حبابة هيك على طول؟ اي. زين انت يعني هذا شعرك الحلو منو يمشط لك يوميا؟ منو يسوي لك هاي كذي الحصان حلو؟ امي. امك وينها امك؟ امي ماكو، امي فوق. ما جاية؟ لا ما جاية. سلمي لي عليها. اي حسنت. okay؟ okay. مع السلامة. مع السلامة. فدوى يا عمري انا احبك يا روحي انت. عادي انطيك هديه؟ اي عادي. عادي؟ okay انطيني هديه. هاي الهدية تنطيها تستخدميها انت او اختك، okay؟ okay يا روحي؟ هاك عمري انت، هاي هديه من رسل عزاوي سبا بالعامريه بشارع العسل، تسوين اظافرك لو اظافر اختك، okay؟ okay. مع السلامة يا امي يا عمري انت، bye bye. عمري. انت عمري، انت عمري. حبيت وايد. انا احبك هواية. مع السلامة. مع السلامة. يا روحي. عمري عمري الله وياك يما، احلى عمري بالدنيا. اول مرة اشوف واحدة تقول عمري احلى مني.